قصن قصايبجن يا حلوات، الشاب المرجف قلوبجن مات، لحد هسه يمكن باكي شطين البكي على الزين هم زين. يقولون لمن جاي يدور على عليوي. انا شارد من الجيش. يلا زين سيدي، احنا هسه شو نسوي؟ تاخذ وياك اثنين منتسبين وانا اخذ البقية ونطلع نتابع خط السير مالهم ونداهم كل القرى الموجودة. ها سلام، شو الاخبار؟ الامن والشرطة مطوقين التشيب كلها. رحمه ما مسوي شيء. حس الامن يقول ان المنطقة الدسيماويه مقبله على احداث كلش مخطره. كان تاخذها انت. يبا عليوي، وليش انا من البارح لليوم مدوهن قلبي، وليش فات عليوي يا صينية؟ انا دا احكي بصراحة واتمنى تقدر صراحتي. وانا حين راح اقدرها صراحتك. لا سيدي، العيب لا تتهور، اروح لك فدوه لا تتهور. ما منها يا هديرس، الليلة لازم اكتله. قل لها ابن محيسن ظلمتوه ما تخلص لحد، وكشخيل بيبان غصره مفتوحة لكل الوادم. احنا اهل الجنوب سنين يا ابو سنين شفنا ضيم وعوز وهمال من الحكومات كلها، وظلت عندنا بس الضحكة. اظن هم يريد من هنا من عندها.